الله. فحل 2022، تفريخ البطل المعروف انمار الشمري، رئيس نادي الدورة لسباقات حمام الزاجل، الجهاز البرايغون البلجيكي. يا ولد هذا الحمام دا ينزلوا لكم اياه بغير مزادات، فتح الباب 100,000، احنا دعم للهواة تفتح الباب على 50. اتفرجوا عليه 22 090 اللي ابنه سجل عند عبد الله الدفاعي ثالث وسجل 11. هذا الطير هذا ابوه من حمام البطل الكويتي المعروف محمد سعود الفزير، يصير حفيد ابو كاسين على رهام القنبلة، وام الاب 83. ام هذا الطير من حمام الليو هيرمنز، تصير حفيده 31 على اخت الباور. تفرجوا عليه، طير ابنه مسجل وبالخير على اللي ياخذه. تفرجوا عليه للطير، باعوا. طبعا عملاق، من اقول لكم عملاق، هذا الطير عملاق، وابنه باول طبقه فرخ 23 سجل عند عبد الله تسجيلتين بالجهاز، بالخير على ياخذه.